الخير عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم انا جينا بغوسات تاع معجنات اللي هما لي طاغلياتير كيما راكي تشوفي. هاهم هادو اللي يتفتحوا كي ديريهم في الماء. انا عندي بوغ هاد لا غوسات درت 2 باكي دو طاغلياتير. واش نسحقوا فيهم كوم انغريديون لهاد لا غوسات؟ عندك اون بواط تاع كريم فريش، شويه زبده، فرomاج رابي بشويه تاع لي بورسيون، بلون بولي، سنينه توم، فلفل كحل، شويه زعتره وشويه كليل. وهذا واش نحتاجو لهاد الطبخه تاعنا. ما تحتاج للزيت، تحتاج للزبده فقط. نبداو اول حاجه بتقطيع البولي تاعنا ونحطو لي طاغلياتير تاعنا في الماء يغليو. كيما راكي تشوفي الماء تاعنا درتو يغلي من قبل. نحط فيه دوكا لي طاغلياتير تاعي كيما راكي تشوفي. انا درناهم يغليو، درنا لهم شويه ملح، نخلوهم يغلو لمده 10 دقائق. ومن بعد حنا نجوزو نحضروا لاصوص تاعنا. كيما راكي تشوفي راني نقطع في البولي تاعي اون بتي دي باش يطيبوا لنا بالخف الزبده. كيما راكي تشوفي نقطعهم ومن بعد نرميهم في الزبده يتقلاو. هاهم راني هاد لا غوسيت درناها بلا كريم فريش والفرomاج بوغ شونجي، باسكو دائما نديرو بالمرقه بلا صوص روج بالطوماطيش. اليوم حبينا نديرو في حاجه بيضاء، في الفرماج في لا كريم فريش، حاجه بنينه شويه خير من الطوماط، خير من لا صوص طوماط. كيما راكي تشوفي راني ذوبت الزبده، درت 2 مغارف كبار معمرين تاع الزبده ونخلي فيها الدجاج تاعي. فوالا كيما راكي تشوفي هاهي نخليه شويه ومن بعد نرميلو لي زيبيس تاوعنا. الملح نديرو له الملح، هاها الملح الاساسي بلا ما نذكروه. نكون الملح دائما على بالكم باللي نديرو الملح، وكل واحد على حسابه الملح. كاين اللي يحب مالح، كاين اللي يحب مسكر. ها يبدا يتقل الدجاج تاعنا كي تشوفي فيه. فوالا دوك نزيدو له لي زيبيس تاوعنا اللي قلنا عليهم من قبل. عندنا شويه فلفل الكحل. ماذا بيك تاخدي حاجه شويه هكا عريضه كي ديري لي طاغلياتير، ديريهم في شويه عريضه باش تقدري تحركيهم ومن بعد كي ديري. فوالا نديرو شويه كليل، يعطي نكهه مليحه الكليل في هاد المعجنات توجور. هاهي نزيد ندير لهم شويه تاع زعتره، شويه ما نكثروش باسكو ريحتها الملحيه دي شويه قاصحه ريحتها، نديرو غير شويه. ودوك الان نخليهم نغطو عليهم نخلوهم يتقلاو على نار هاديه ونروحو نصفو لي طاغلياتير تاوعنا. فوالا هاهم نروحو نصفو. راكي تشوفي بعد ما تقلى الدجاج تاعي بيان في الزبده هذه راكي تشوفي. فوالا تقلاو راهي تخرج منهم رائحه هايله. نضيفو لهم الثوم تاعنا اللي كنا رابيناه من قبل. فوالا باش تقعد لنا النكهه تاعو وما يتنحرقش، خليناه نضيفوه في الاخير. فوالا والان نزيدو لا كريم فريش تاعنا. بيان سور نفرغو كاع العلبه تاعنا فيه باش يجينا. والان نضيفو لا كريم فريش تاعنا كيما راكي تشوفي. هاهي نديرو كاع العلبه تاعنا ونروح نجيب لي طاغلياتير تاوعي. كيما راكي تشوفي بدات تغلي لي لا كريم فريش تاعي. نضيفو الفرomاج، راني جبت معايا لي طاغلياتير. نضيفو الفرomاج تاعنا لي بورسيون والفرomاج رابي تاعنا نديروهم كامل قبل ما نديرو لي طاغلياتير. فوالا كيما راكي تشوفي راهم يذوبوا. هاكي تشوفي هاهي شوفي لا كونسيستونس تاع لاصوص تاعنا. شوفي كيفاش تجيك ثقيله لاصوص. هاهي بعد ما غلات مع الفرماج مع كلش. دوك الان نضيفوا لها لي طاغلياتير تاوعنا اللي راهم قدامنا. هاهم نضيفوهم غير بشويه. فوالا هاهم بعد ما حركت لي طاغلياتير تاعي هاهم كيفاش جاوني. ودوك نتلاقاو في طبق التقديم. شوفي كيفاش نقدموهم. راكي تشوفي هاني سقيت في الطبسيل لي طاغلياتير تاوعي. هاهم جاو يشهوا جاو بنان وان شاء الله يعجبوك وتسييهم. وما تنساوش ديروا لي جيم وتبارطاجيو لي. وشا هي طيبه. نتلاقاو مع وصفه